النهاردة هنتعلم مع بعض ازاي نعمل وردة بسيطة او simple flower. زي ما احنا شايفين كده، هي مسطحة، بتتكون من 5 بتلات بس. نقدر نركبها بقى على شغل احنا عاملينه، او ممكن نركبها كده ونعمل لها سطر زي ما انا عاملة كده. سلسلة كبيرة عبارة عن غرز سلسلة، وكملت غرز حشو وحطيتها عليهم، فممكن نعملها بالشكل ده، نعلقها او ايا كان. الغرزة بتاعتنا علشان هي بسيطة فبتتركب بسهولة ومش بارزة مسطحة اكتر. نشوف مع بعض نتعلمها ازاي، هنعملها ازاي. هنبدأ نعمل سلسلة من 3 غرز ونقفلها بغرزة منزلقة أو نائمة. هنعمل 10 غرز. ندخل جوه الدايرة بتاعتنا. احنا عملنا 3 اهو، قفلناها، بس هنعمل غرزة ارتفاع لأن احنا هنقفل الدايرة دي وندخل بعد كده. نبدأ نعد 1 2، وطبعا هنلاحظ ان انا بحاول ادخل طرف الخيط اللي انا عايزة اقصه ده معايا علشان ننظف الشغل. عملنا كده 2، هنعمل التالتة، بعد كده 4 5 6 7 8. بصوا انا بحاول كده اضمهم على بعض عشان اعرف اكمل 10 9 10، واجي اقفل الدايرة بتاعتي بغرزة منزلقة. تمام، يبقى انا عملت هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 غرز. اقص بس طرف الخيط ده، انا دققته طبعا كويس في الدايرة اللي عملتها. هنكمل الوردة باللون التاني. انا حابة ان انا اعملها، احنا طبعا ممكن نكملها بنفس اللون او نعملها بلون تاني، فانا حابة اعملها بلون تاني. طبعا انا عملت 5 غرز، 10 غرز قصدي، عشان انا هعمل 5 بتلات. فلو احنا هنزود البتلات هنزود الغرز من البداية، ومع الشرح هبين لكم ليه. نجيب اللون ده واوصله كده، هعمل سلسلتين. السلسلتين دول المفروض انهم ارتفاع. انا هعمل في اول غرزة دي غرزة عمود بلفة، فاحنا طبعا العمود بلفة بنعمل له ارتفاعه 3 سلاسل. لا، انا هعمل سلسلتين بس، وهنشوف مع بعض ليه. هبتدي اعمل في اول غرزة، ادي اول عمود بلفة، وهعمل عمود تاني بلفة. تمام، بعد كده هاجي الغرزة التانية اللي بعدها اعمل فيها برضو عمودين بلفة. احنا ملاحظين ان انا دايما بحب ادخل الخيوط وانا بشتغل. مش عايزاها تلخبطكم، بس انا بحب دي عشان بتنظف الشغل طول ما انا ماشية، ما بحتاجش اقص كتير او استعمل ابرة التنظيف كتير. هنقصها بقى كده بعد ما دككناها شوية. تمام، بدأنا زي ما قلنا بسلسلتين. عملنا في اول غرزة عمودين بلفة، الغرزة التانية عملنا برضو عمودين بلفة. هاجي اعمل سلسلتين، تمام، واجي اقفل بغرزة منزلقة في نفس الغرزة اللي كان فيها اخر عمودين بلفة عملته، الغرزة التانية. هقفل عمود كده، هقفل قصدي بغرزة نائمة او منزلقة. انا قلت ان انا عملت سلسلتين قدام وسلسلتين ورا، مش 3 اللي هما الارتفاع، علشان تديني التدويرة بتاعت البتلة بتاعت الوردة دي. انا مش عايزاها تبقى زاويتها كده حادة مظبوطة او ارتفاعهم مظبوط، لا، انا عايزاها تبقى مشدودة من هنا شوية ومشدودة من هنا شوية عشان تديني الكيرف ده. هاجي اعمل البتلة اللي بعد كده، اعمل سلسلتين
ادخل في الغرزة اللي عليها الدور على طول واعمل فيها 2 عمود بلفة، ادخل في اللي بعدها برضو على طول اعمل 2 عمود بلفة، وبعد كده هقفل البتلة بتاعتي بسلسلتين وغرزة منزلقة تقفلها كده معايا في نفس الغرزة التانية اللي فيها السلسلتين. اللي بعد كده ادي سلسلتين، الغرزة اللي عليها الدور هعمل فيها 2 عمود بلفة، والغرزة التانية هعمل فيها برضو 2 عمود بلفة، بعد كده اعمل غرزتين سلسلة واجي اقفل بغرزة منزلقة في نفس الغرزة التانية. كمل. ادي العمودين التانيين في الغرزة التانية، بعد كده سلسلتين واقفل بالغرزة المنزلقة الغرزة التانية اخر واحدة، تمام. واجي معملتش سلسلتين اهو، هقفل بالغرزة المنزلقة، اقفل الوردة بتاعتي كده، شدها كويس، اجيب ابرة التنظيف واحاول ادخلها، ادكك الخيط شوية في الغرز، بس بطريقة طبعا نحاول نخليها ما يبقاش باين، وبعدين نقص. طبعا احنا خدنا بالنا، انا ليه كنت بقول في الاول ان انا عملت 10 غرز بس، لاني عملت بعد كده ال5 بتلات، كل غرزة كل بتلة قصدي كانت في غرزتين، فانا لو عايزة اعمل 6 فهعمل 12، ولو عايزة اعمل 4 بتلات بس هبدأ في الاول ب8 غرز بس معايا في حلقة البداية دي. كده احنا عملنا الوردة البسيطة دي، وشكرا.